السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غندخلوا لواحد اون بارتي في لا كونتابيليتي اللي اول درس اللي غادي ندير فيها بيان سور على حسب اللي طلبوا لي في لي كومونتير ديال لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون او بيان كاينين دي برونش اللي بحال مثلا لي بي تي اس كيسميوها كونتابيليتي دو جيستيون واللي كيقراوها في بروميير اني. دونك اول درس اللي غنبداو به هو لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون او بيان لي شارج دو لا كونتابيليتي دو جيستيون. بيان دونك اول حاجه غنبداو بها نشوفوا كيفاش كنحسبوا لي شارج دو لا كونتابيليتي دو جيستيون بيان دو لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون. هنا بيان سور كيما شفنا في لا كونتابيليتي جينيرال كنعرفوا بان الكونتابيليتي جينيرال هي واحد لا كونتابيليتي اللي اوبليغاتوار، يعني في لونتربريز اوبليغاتوار نديروها. علاش؟ لان في لو كود دو كوميرس ان كاين واحد لارتيكل اللي كيقول لك ان تو كوميرسون دوا تونير اون كونتابيليتي. بيان سور الكونتابيليتي كنهضروا عليها هنا هي لا كونتابيليتي جينيرال. علاش الي اوبليغاتوار؟ لان بها هي باش كنعرفوا الريزولطا. دونك علاقتنا مع القانون هو اننا خصنا نعرفوا الريزولطا. علاش كنعرفوا الريزولطا؟ لان الريزولطا هي لا باز باش نحسبوا لامبو. دونك كيفاش غنحسبوا لامبو؟ كيفاش عندنا لي موين دو بروف باش نحسبوا لامبو وحنا ما دايرينش لا كونتا جينيرال؟ دونك الي اوبليغاتوار. دونك لي شارج اللي غنديرو بهم هاد النوع ديال لا كونتابيليتي اللي هي لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون، المنطلق ديالنا غيكون هو لي شارج لا كونتابيليتي جينيرال. دونك كنطلقوا من لي شارج ديال لا كونتابيليتي جينيرال كنزيدوا عليهم شي حوايج اللي كيتسماو لي شارج سوبليتيف وكنقصوا شي حوايج اللي هما لي شارج نون انكوربورابل. نون انكوربورابل سادير كون نو بو با لي انكوربوري، ما نقدروش ندخلوهم في لا كونتابيليتي جينيرال. باش نفهموا نديروا هاد لو شان. دونك شوف معايا هنا عندي شارج دو لا كونتابيليتي فينانسيير او بيان لا كونتابيليتي جينيرال سي لا ميم شوز. كيبقاو هما هاد لا بارتي. دونك اون بارتي ما غاديش ناخذوها منهم. شكون هما واحد لي شارج اللي ما مقبولينش اللي كنسميهم لي شارج نون انكوربورابل. شكون هما هاد لي شارج نون انكوربورابل؟ هما سو سون دي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال اللي بور دي ريزون انهم درناهم ils ne sont pas pertinentes. شنو كتعني ماشي pertinente؟ ça veut dire حنا بما ان هاد لا كونتابيليتي جيستيون ما كملش فكره ديالي جو ميكسكوز ان الكونتا اناليتيك ديكسبلواتاسيون هي سون كونتابيليتي اللي كنديروها حنا باختيار ديالنا بالاراده ديالنا. بغينا نديروها ما بغيناش نديروها ما نديروهاش، ولكن حنا كنديروها علاش؟ غير بوغ اناليزي لي كو. كنبغيو نعرفوا كل برودوي شحال تقام لينا، كل برودوي شحال ربحنا فيه. دونك بما انني كنقلب على لي شارج بيرتينونت، دونك كاين دي شارج اللي كيهموني في لا كونتابيليتي جينيرال يبقاو. علاش؟ لانني غاد بهم غنحسب الريزولطا، وكل ما تزادوا لي شارج كل ما كتزيد كل ما كتنقص الريزولطا، كل ما نقصت الريزولطا كل ما كنقص لامبو. دونك من مصلحتي انني جو كون في لي شارج. ولكن ملي كنبغي نعرف لا رياليتي ديال مي شارج، هاد لي شارج اللي نو سون با بيرتينونت اللي ماشي مهمين اللي ماشي فعليين، دونك غنحيدهم. ولهذا سميناهم دي شارج نون انكوربورابل. واش غنزيد دي شارج اللي ما محسوبينش في لا كونتابيليتي جينيرال ولكن اي سون بيرتينونت بور كالكولي لي كو، هادو كنسميهم دي شارج سوبليتيف. دونك اش كيولي عندي؟ كيولي عندي هاد لي دو فلاش، هادو هما لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون او بيان دو لا كونتابيليتي جيستيون. كيتسماو لي شارج انكوربوري او كو، سو سون لي شارج دو لا كونتابيليتي دو جيستيون. سؤال: اشنا هما لي شارج نون انكوربورابل وشنا هما لي شارج سوبليتيف؟ دونك لا فورمول قبل ما نجاوب على هاد الاسئله، لا فورمول كتولي عندي هي هادي: شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك كيساوي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال موان شارج نون انكوربورابل بلس شارج سوبليتيف. دونك حيدنا لي شارج نون انكوربورابل ودرنا لي شارج سوبليتيف زدناهم. تري بيان. سؤال: اشنا هما لي شارج نون انكوربورابل؟ Les charges non incorporables, ce sont des charges non pertinentes par rapport au calcul des coûts, telles que les charges non courantes, non liées à l'activité de l'entreprise, telles que pénalité, amende et l'arrêt. Maintenant, عندي l'entreprise ديالي مثلا هي par exemple une entreprise de confection كنديروا يعني خياطة الملابس مثلا. إلا كانوا مثلا واحد الشوفور ديال l'entreprise ولا واحد لو ريبريزونطون كان غادي ومثلا دار ما احترمش مثلا الكود لاوت،
خلص واحد لاموند. واش هاد لاموند إلي كورونت يعني عندها علاقة بالاكتيفيتي ديالنا؟ نو، ما عندهاش علاقة بالاكتيفيتي ديالنا. و سي شارج نون كورونت، ستادير اكسبسيونيل، كتوقع مرة في الزمان. دونك هادي غنحيدوها. علاش؟ لأن هاد المرة وقعت، المرة الجاية ما توقعش. دونك حنا خصنا لي شارج اللي كيتعاودوا. لامبو سور لي بينيفيس لا ميم شوز، حتى هي خصنا نحيدوها. اي لي شارج دونت لي مونطون نو سون با ايكونوميكمون جوستيفيي. مثلا بروفيزيون بور لي تيج، قلنا بروفيزيون بور لي تيج هي شنو؟ بحال هاش مثلا لونتربريز عندها ان بروبليم مثلا مع ان سالاري، بحيث عندنا مثلا واحد الدعوه في المحكمه. حنا القانون في البرانسيب دو برودونس كيعطينا الحق اننا الا كانت لونتربريز عندها اون شارج اللي واخا يعني جوست الي بروبابل يعني محتمل هذيك لا شارج، عندنا الحق نديرو اون دوتاسيون و بروفيزيون. دونك هاد لي بروفيزيون اسكو سون شارج افيكتيف، واش تحملناها غيالمون؟ مازال ما تحملناش، عاد موجدين لها. دونك هادو كنحيدوهم. شنو هما لي شارج اللي كيتزادوا؟ لي شارج اللي كيتزادوا هما واحد لي شارج اللي ما كانوش داخلين في لاكونطا جينيرال، ولكن نظرا يعني الاهميه ديالهم في الحساب ديال لوكو خصنا نزيدوهم، ومن بعد غنشوفوا علاش. من بين هاد لي شارج كاين لا ريمونيراسيون دو ترافاي دو ليكسبلواتون. كاينين دي زونتربريز اللي كيكون ليكسبلواتون في لونتربريز انديفيدويل كيخدم، ولكن ما ديرش الصالير لراسو، ولكن واش كيخدم فعليا؟ وي، في اونتربريز وحده اخرى يقدر في العوض ما يخدم هو كيخدم واحد اخر. دونك الريمونيراسيون ديال ليكسبلواتون خصنا نحسبوها، خصنا نزيدوها. كاين الريمونيراسيون دي كابيتو بروبر. مثلا الا كانت لونتربريز لي كابيتو ديالها كلهم جابتهم من لي كابيتو بروبر ديالها، يعني مالها الخاص، دون سو كا كتعتبر راسها بحال مسلفاهم وكتحسب لهم لي زانتيغ. شنو الاساس من هاد لي شارج سوبليتيف؟ هو انني نسهل لا كومباريزون ما بين لي زونتربريز بغض النظر على لا بوليتيك دو فينانسمون، حيت كيوليو تقريبا كيعتبروا راسهم كاملين مسلفين الفلوس، وعلى حساب لو ستاتيو جوريديك، واش انديفيدويل واش سوسيتير. دونك هادو هما شارج نون انكوربورابل، شارج سوبليتيف. يعني ريكابيتولاسيون، شنو هما لي شارج نون انكوربورابل؟ لي شارج نون انكوربورابل هما واحد لي شارج ديال لا كونتابيليتي جينيرال واللي ما غندخلوهمش في لا كونتابيليتي اناليتيك. اشنا هما هادو لي ثلاثه. شنو هما لي شارج سوبليتيف؟ شو سون لي شارج اللي ما داخلينش في لا كونتابيليتي جينيرال واللي خصنا نزيدوهم في لا كونتابيليتي دو جيستيون، اللي هما الريمونيراسيون ديال ليكسبلواتون والريمونيراسيون دي كابيتaux propres. Bien. Disons un exemple. Une entreprise individuelle au capital de 560 000 dirhams tient une comptabilité de gestion mensuelle. Des comptabilités mensuelles. L'entreprise met à votre disposition les informations suivantes relatives à l'exercice 2010. Dotation non courante annuelle. Dotation annuelle. Ou la comptabilité mensuelle. Ça veut dire les charges كلهم mensuelles. Donc des dotations annuelles باش نرجعها mensuelle خصني ندير نقسمها على 12. Donc 48 000 على 12 غتعطيني هي 4 000. Taux de rémunération de capitaux ou bien du capital est 12%. Rémunération théorique de l'exploitant 12 000 par mois. Donc هادي ما عندي ما نبدل فيها elle est mensuelle. Total des charges de la comptabilité générale au premier semestre ديال 6 شهور هو 8 640 000. دونك هاد لي شارج خصني نحولهم للمونسيال. دونك غنقسمهم على بيسكو عندي سيمستر 6 شهور نقسمها على 6 باش كتعطيني منسويل. Travail à faire, calculer les charges de la comptabilité de gestion pour le premier mois 2010. هنا s'il vous plaît انا كنت في واحد ليكزارسيس ديال التريمستر ولكن جو شيرش هنا لو بروميير موا. Je m'excuse. Donc très bien. Charge de la comptabilité générale عندي semestriel قسمتهم على 6 باش تعطوني منسويل. Les charges non incorporables غنزيدهم ولا غنقصهم؟ non incorporables يعني غنقصهم. شحال عندي 48000 قسمها على 12 عطاتني 4000 باغ موا. اش غندير دابا؟ غنزيد لي شارج سوبليتيف. ها زدتهم عندي جوج. عندي الريمونيراسيون دي كابيتو بروبر 560 000 غنضربها ب 12% غتعطيني ديال العام نقسمها على 12 باش تعطيني ديال الشهر. دونك عندي 5600 درهم باغ موا. ريمونيراسيون ديال ليكسبلواتون ما عندي ما نحسب فيها لان عطاتني لي 12000. دابا باش تحسب الشارج de la comptabilité de gestion, c'est charge de la comptabilité analytique, générale, moins charge non incorporable plus charge supplétive. Ça donne 1 440 moins 4000 plus 5600 plus 12 000, ça donne 1
453 600. Donc, voilà tout ce qu'il y a concernant les charges de la comptabilité analytique. Donc, concernant la vidéo, j'ai essayé de vous dire les charges de la comptabilité analytique. Bien sûr, اللي كيدخلوا في الاناليتيك وما كيدخلوش اللي ما كيدخلوش في الاناليتيك واللي خصهم يزادوا على لي شارج د لا كونتابيليتي اناليتيك. دابا باقي لنا حوايج اخرين مثلا شارج ديريكت شارج انديريكت. دونك البروشين فيديو ان شاء الله غنشوفوا الفرق ما بين الشارج ديريكت شارج انديريكت لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت etc. Merci pour votre attention. N'oubliez d'aimer les vidéos, de les partager et de s'abonner.